سلام يا أحبة يا غالين. هذه الحلقة هي الأخيرة في سلسلة سيرة السيد المسيح. المسيح وعد أيضا قبل صعوده بأنه سيعود ثانية لنكون معه في مملكته، وهكذا تنبأوا عنه أيضا الأنبياء. المسيح هو القاضي والديان العادل، وهناك يوم الحساب حيث سيأتي المسيح ليدين كل العالم. هل أنت جاهزة لاستقباله؟ يقول المسيح في إنجيل الرسول متى الإصحاح 24 من الآية 44: لذلك كونوا أنتم أيضا مستعدين، لأنه في ساعة لا تظنون يأتي ابن الإنسان. فمن هو العبد الأمين الحكيم الذي أقامه سيده على خدمه ليعطيهم الطعام في حينه؟ طوبى لذلك العبد الذي إذا جاء سيده يجده يفعل هكذا. الحق أقول لكم إنه يقيمه على جميع أمواله. ولكن إن قال ذلك العبد الرديء في قلبه: سيدي يبطئ قدومه، فيبتدئ يضرب العبيد رفقائه ويأكل ويشرب مع السكارى، يأتي سيد ذلك العبد في يوم لا ينتظره وفي ساعة لا يعرفها، فيقطعه ويجعل نصيبه مع المرائين. هناك يكون البكاء وصرير الأسنان. السيد المسيح يريد من خلال هذا المثل أن يوضح مصير الإنسان المؤمن به والمستعد للقائه، ومصير الإنسان الذي لا يبالي بالمسيح ومجيئه الثاني. هل أنت مستعد لاستقبال الرب الديان خالق السماوات والأرض؟ لأن الله عادل، فلا بد أن يكون عدل في مملكته، ولذلك لا بد أن يكون محاسبة للأشرار والمنافقين والظالمين. لا أظن بأنك تريد أن تعيش في مملكة لا تحاسب المجرمين إلا إذا كنت مجرما. في الحقيقة كلنا خطاة ومجرمين في حق الله، ونستحق عقاب الله، لكن المسيح دفع حساب خطايانا على الصليب ليبررنا بفدائه، وهكذا نستطيع أن نعيش ونسلك بعمل نعمته فينا، لأنه سكن فينا بروحه القدوس ليعمل من خلالنا. هل تقبل أنت أيضا الحساب الذي دفعه المسيح عنك لتحصل على الخلاص من دينونة الله العادلة في يوم الحساب؟ أم تريد أن تدفع الحساب بنفسك؟ هل أنت قادر أن تبرر نفسك أمام عرش الله في يوم الحساب على أساس أعمالك الصالحة؟ المسيح الديان سيعود، وأتمنى أن تكون جاهز لاستقباله. وكيف تكون جاهز لاستقباله؟ عندما تقبله الآن بإيمان صادق، وتطلب مشيئته الصالحة لحياتك، وتسعى للعمل حسب وصاياه. هل تريد أن تعرف أكثر عن المسيح الحي؟ ارجع واسمع هذه السلسلة من البداية. تكلمت فيها عن حقائق حول المسيح وماذا نتعلم منها لحياتنا اليومية. بعد فيديو المقدمة تكلمت عن ميلاد المسيح وطفولته، وبعدها عن طريقة تعليمه ومعجزاته التي أثبت من خلالها بأنه المسيح المنتظر. تكلمت أيضا عن شهادة المسيح عن نفسه وشهادة بعض الرسل عنه، وتستطيع أن ترى بعد ذلك ردة فعل الناس تجاه المسيح، وحتى أقرب المقربين إليه بعد كل ما رأوه في السيد المسيح من سلطان وعظمة. النتيجة كانت تعذيب المسيح وصلبه. لكن ستكتشف أيضا في هذه السلسلة بأن الشر الإنسان لا يستطيع أن يبطل خطة الله، لأن المسيح قام من الموت في اليوم الثالث، وصعد بعد 40 يوما إلى السماء حيا، وبعد 10 أيام من صعوده
أرسل الروح القدس ليسكن فينا ويكون حاضر معنا، وهكذا أسس كنيسته وما زال يعمل من خلال أولاده في عالمنا إلى يومنا هذا. إذن ما زال المسيح حيا، وما زلنا نستطيع أن نرى نتائج الإيمان به في حياتنا. المسيح حول وما زال يحول الخطاة إلى أولاد الله. أرجوك لا تهمل هذا الكلام، لأن الله لا يريد لك النصيب المر الذي حل على العبد الذي أهمل قدوم سيده وكان لا يبالي بوصاياه. لكن ما أعظم الوعد الذي أعطاه للعبد الأمين: سيقيمه على كل أملاك سيده، سيكون معه في ملكوته. أتمنى أن تكون أنت أيضا في مملكة المسيح عند عودته. أتمنى أن أراك هناك مع جميع المفديين بدم المسيح، حيث يكون الفرح الأبدي. أتمنى أن تكون هذه السلسلة مفيدة للجميع وقد أعجبتكم. إذا كان عندكم أي ملاحظة فنرجو أن ترسلوها إلينا، والرب معكم.